سأعرض عليك قرية تم اكتشافها في إيطاليا تعود إلى العام 74 بعد الميلاد، دمرها بركان عظيم ولكن بشكل غريب فعلا. أرجوك تابع معي. هذه هي المدينة، وهذه المدينة تميزت بإطلالتها على جبل، والجبل هذا بركاني خامد. وهذه المدينة اشتهرت بمعصية الله عز وجل. ماذا كانت معصيتهم؟ أولا هذه أنابيب مياه عندهم، وعندهم تقدم، مع أنها 74 ميلادي. اشتهرت بالزنا في كل مكان، حاشاكم توجد بيوت الدعارة. هذه بيوت دعارة، انظروا، هذه غرف تجدها صغيرة ومنتشرة، وهم يمارسون الفاحشة بعلانية ويستنكرون من يتستر. فهذه غرفة من الغرف اللي كانوا يستخدمونها، وانظر غرفة صغيرة ليس فيها إلا فراش بس. وكان عندهم حضارة وعندهم قطعهم نقدية وبيوتهم كما هي. فجر عليهم بركان، هذا البركان نفسه الذي انفجر، هذا هو نفسه، ولكن هذه الصورة أخذت لما انفجر مرة أخرى عام 1944. انفجر مرة أخرى في هذه السنة، وهذا تصويره أبيض وأسود كما تشاهدون. سنة 1944 لما انفجر حصد له 13,000 نسمة. هذه بعض آثاره. يقول الباحثون أنه لما انفجر فدمر تلك القرية 74 ميلادي كان أضعاف هذا الانفجار، أضعاف هذه القوة. الأمر كله طال تقريبا 19 ساعة عندما أهلكت القرية في سنة 74 ميلادي. واحد فقط الذي نجا وكتب مذكراته. يقول الباحثون ظلت المدينة مدفونة 1700 عام، هنا بدأ الانفجار، وغطوا تحت كمية من الرماد. كان في السابق يظنون هؤلاء ماتوا خنقا، وبعد أن أجريت الآثار ظهروا على سطح الأرض. فانظروا كيف هي، هم على نفس أشكالهم وعلى نفس هيئاتهم، أهلكهم الله عز وجل على مثل ما هم عليه. يؤكد أحد الخبراء اسمه باولو بيترون، وعالم براكين اسمه جيوسيبي، أنه مما لا شك فيه أنهم أحيطوا بموجة حارة من الرماد عندما انفجر البركان عليهم. أحيطوا بموجة عامة من الرماد الملتهب تصل تقريبا إلى 500 سيليزية، كلهم على هيئاتهم. كانت مسألة سريعة جدا، حيث غطت 7 أميال إلى الشاطئ تقريبا ب4 دقائق. كل تحجر كما كان، النائم نائم والجالس جالس والمضطجع مضطجع، كلهم تحجروا على حالتهم بشحمهم ولحمهم. وعندما انفجر البركان ارتفع الرماد إلى 9 أميال في السماء، تخيلوا، وخرج الكثير من الحميم. يقول العلماء أن كمية الطاقة الناتجة عن انفجار البركان يفوق أكبر قنبلة نووية. هذه خبزة لهم، انظروا ماذا حدث لها. ثم تساقط الرماد عليهم كالمطر فدفنهم تحت 75 قدم من رماد. يقول أحد علماء البراكين عن 80 جثة وجدوها ميتة على الشاطئ. يقول هؤلاء 80 جثة لم يظهر عليهم أي نوع من تأهب لحماية أنفسهم من مكروه أو أي ردة فعل تدل على الهلع ولو بسيطة، فقد ماتوا بسرعة حتى أنه ليس لهم وقت ليتصرفوا فيه ولو تصرفا بسيطا. كل هذا حدث في أقل من جزء من الثانية. بعض الناس قد يقول أن هذا يعني إهلاك في الأمم السابقة ولا يحس بشيء. سأريك خسفا آخر حدث قريبا قبل سنوات قريبة، مصور، أرجوك انتبه معي. أن يصادفني إذا أخطو خطر والأرض. خسف الله بهم، فلسطين محتلة وبقرب بيت المقدس، يقيمون هذا الفجور من خمر ومعازف واختلاط وسكر. فلما عاملهم الله بعدله وقد كان كثيرا ما يعاملهم بحلمه حدث لهم ما ترى، خسف شامل، الأرض من عليها، وصلوا إلى الطابق الأرضي. بعد كل هذا الفجور حاول نغطي الصور اللي فيها خلاعة، يمكن تشاهدوا. أتمنى أن تسمعوا الصراخ.
انظروا كيف تغير من معازف وله فجأة إلى صراخ وعويل. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. أليم كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، حديث عجيب وكأنه يصور لك هذه الحادثة. قال صلى الله عليه وآله وسلم: سيكون في آخر الزمان خسف وقذف ومسخ إذا ظهرت المعازف والقينات. لاحظ، أعيد الحديث مرة أخرى: سيكون في آخر الزمان خسف وقذف ومسخ إذا ظهرت المعازف والقينات، يعني الغانيات، واستحلت الخمر. انظر الخمر على الطاولة، انظر المعاصي. سبحانه، الأمر ليس بالأمر الهين والفزع شديد. انظروا كيف يحاولون أن يجمعوا بقية من نجا، وأما الباقين فهم يسمعون صراخهم الآن وهم في الأسفل، حتى أنهم نزلوا إليهم. انظروا الخسف من الأسفل، لعلهم لا يسمحون بالمشاهدة أكثر من ذلك. أخي الكريم، هل غرك حلم الله عليك وستره لك وعدم عقوبته لك؟ انتبه، لا تغترن بذلك، لا تغترن بذلك. إذا رأيت أنياب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم. كل خوف مزعج مؤلم إلا الخوف من الله، فإن الحياة لا تطيب إلا به، لأنه يوصلك إلى أحلى مكان في الكون، يوصلك إلى السماء، إلى الجنة. ألا تحب أن تدخل الجنة؟ قال رجل الحسن البصري: يا أبا سعيد، إنا لنصحب أقواما يخوفوننا حتى تكاد قلوبنا تتقطع. قال: لأن تصحب أقواما يخوفونك حتى تدرك أمنا خير لك من أن تصحب أقواما يؤمنونك حتى تدركك المخاوف. جرب أن يمتلئ قلبك من هيبة الله وستحس بالفرق في صلاتك. الحلقة القادمة عمق آخر، نلتقي إن شاء الله.